اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله واصحابه اجمعين. ازيكم حبايبي؟ عاملين ايه؟ رب تكونوا بخير. ايه رايكم بقى في الكفته دي؟ حاجه كده بجد روعه. عايزاكم تجربوها بالطريقه دي وان شاء الله تعجبكم. هنجيب معايا نص كيلو لحمه مفرومه او الكميه اللي انت تحبيها. تمام. وانا عامله عليها بصلتين كبار كده، يعني مش كبار قوي يعني، وبشرتهم وهصفي منهم الميه بتاعتهم. تمام. احنا الميه هنعوزها مش هنرميها، بس ما ينفعش نحط البصل بالميه بتاعته عشان بيخلي الكفته تسيب مننا. بس هنعصر بقى كده البصلتين بتوعنا. انا بشرتهم في المبشره، عايزه تعمليهم في الكبه زي ما تحبي. وهنخلي بقى ميه البصل على جنب. تمام. وهنجيب بقى ايه؟ بياض بيضه. بياض البيضه بقى يا جماعه يعني ما تستغربوش، بجد حاجه كده روعه في الكفته، بيخلي الكفته هشه وجميله جدا. ومعلقتين نشا، يبقى بياض البيضه ومعلقتين نشا بيخلوا الكفته بصوا في حته تانية. جربوها بالطريقه دي وتعجبكم جدا. ومعايا بقى البهارات بتاعتي دي، خلطه تتبيله الكفته من كنور. عايزين تحطوها براحتكم. انا بصراحه اول مره اجيبها يعني، ومش اول مره اجرب بيها الكفته، يعني مش اول مره اعمل بيها الكفته، عملتها بيها مره قبل كده. هو مكتوب على الكيس ان انتي تحطي الكيس كله على نص كيلو كفته، بس طبعا ده على نص كيلو لحمه، اسفه. بس طبعا ده في حال ان انتي مش تحطي اي بهارات تاني، بس انا طبعا بحب البهارات بتاعتي الاساسيه هقول لكم عليها. فحطيت معلقه واحده بس كبيره من البهارات دي. تمام. وحطيت معلقتين صغيرين ملح، ومعلقه بيكنج باودر، ونص بقى معلقه صغيره فلفل اسمر، ونص معلقه توم باودر وبصل باودر، ورشه اللهم صل على النبي جوز الطيب، وحبه كزبره ناشفه صغيرين بتاع نص معلقه برضو. تمام. يبقى احنا كده حطينا البهارات بتاعتنا ايه؟ حطينا البصل وبياض بيضه ومعلقتين نشا ومعلقه صغيره بيكنج باودر ومعلقه كبيره من بهارات الكفته. عايزه تستغني عنها براحتك، كده كده البهارات الاساسيه التانية هتظبط معاكي الكفته ما تقلقيش. تمام. ومعلقتين صغيرين ملح، نص معلقه فلفل اسمر، نص معلقه بصل باودر وتوم باودر، ورشه جوز الطيب، ونص معلقه صغيره كزبره ناشفه. بس كده دي بقى البهارات بتاعتي. ولو في بابريكا برضو ممكن تحطي نص معلقه، انا ما كانش عندي بصراحه فما حطيتش، بس انا عملت بيها قبل كده الكفته كانت جميله برضو. هقلب بقى كل المكونات دي مع بعضيها واسيبها بقى في التلاجة. ايه يا ريت لو سبتيها ساعة ساعتين تبقى حاجة حلوة جدا. انا ممكن لو انتي مستعجلة تحطيها في الفريزر بتاع 10 دقايق كده وخلاص، وتطلعيها تشتغلي بقى بيها عشان تعرفي ايه، كل ما تسيبي الحاجة ترتاح معاكي تديكي نتيجة كويسة. بس هنا بقى دي مية البصل بتاعتي انا كنت راكناها على جنب، جبت معاها معلقة صغيرة من الصلصة اللي هي العلب دي. ما عندكيش تمام مفيش مشكلة، استغني عنها. ورشة فلفل اسمر، وهقلبهم كده وهعوزهم بقى في ايه، هصبع بيهم الكفتة. تمام. هجيب بقى معايا الصيغ اللي انا هصبع بيه واجيب الطبق جنبي وكل حاجه جاهزه جنبي. ببل ايدي الاول من ميه البصل كده عشان اعرف امسك الكفته عشان ما تلزقش في ايدي، وايه ابقى اصبع بقى الكفته في السيخ. بس اظبط بقى الصباع كله يبقى قد بعضه، ما يبقاش حته تخينه وحته رفيعه. واركنه طلعه بقى من السيخ. عايزه تعمليها بالعصيان الخشب اللي هي الخله دي، تمام. بتحطي عصايتين مع بعض مش عصايه واحده عشان الكفته تبقى مظبوطه معاكي. تحطي عصايتين وتصبعي بيها. ممكن تحطيهم تعمليهم في السيخ وتحطيهم زي ما انت عاوزه. ممكن تعمليهم في الخله وتسويها بيها وبعد كده تشيلي منها العصيان الخله، تمام برضو زي ما تحبي. كل واحد بيعمل اللي هو يقدر عليه. بس انا كده بقى بصبع الكفته معايا، بحاول بقى ايه اظبطها كلها تبقى قد بعضيها، وبعد كده ادوس عليها بصوابعي كده عشان تديني ايه الشكل، يعني ان هي تبقى زي بتاعت بره بالظبط. جربوها يا جماعه والله العظيم، بصوا كانت تحفه بجد. جربوها بالطريقه دي. ما تنسوش بقى تعملوا له لايك وتعملوا لي اشتراك للقناه عشان يوصلكم كل جديد. وما تنسوش تقولوا لي في الكومنتات انتوا عجبتكم الكفته ولا لا وايه رايكم. بس هنا بقى كده بوريكم انا كنت بصبع الكفته. انا عملت انا بقى الكميه كلها وخلاص. بصوا بقى، عايزه هنا انا كنت خلصت الكميه كلها، بس انا ما حبيتش اطول عليكم الفيديو. عايزه تعمليها على الشوايه براحتك زي ما انت عاوزه. انا عملتها في الفرن كانت تحفه، وبعد ما طلعت عملت لها فحميه ولعتها وطفيتها بالزيت فخدت ريحه الشوي بالظبط كانها كانت جايه من بره، واحلى كمان. على الاقل انت عاملاها في البيت وحاجه نظيفه. جبت بقى معايا الشبكه بتاعه الفرن. انا عاملاها في الفرن اللي هو الصغير مش فرن البوتاجاز. تمام. عايزه برضو تحطيها في فرن البوتاجاز اعملي نفس الطريقه دي. جبت معايا الشبكه وجبت الصاجه من تحت بتاعه الفرن برضو، وهرص بقى الكفته ايه على الشبكه كده كلها. وبعد كده احطها في الفرن، احط الصاجه الاول واحط عليها حبه ميه ان هي بس ايه تغطي الارضيه بتاعه الصاجه. وممكن قرن فلفل، تمام، نص ليمونه، تمام زي ما تحبي. وعليها بقى من فوقيها في الرف اللي فوقيها على طول الشبكه بتاعه الكفته بس. وبتسيبيها على درجة حرارة بقى 200 230 زي ما تحبي.
بس هتلاقي بقى الكفتة معاكي بتستوي. لازم المية خدي بالك ان المية في الصاجة ما تنشفش، لو نشفت حط لها حبة مية تاني، لان المية دي البخار ده اللي بيطلع من المية هو ده اللي بيساعد الكفتة ان هي تستوي على طول وتبقى حلوة معاكي وهشة كده، وما تبقاش معجنة محروقة من بره او ناشفة من بره ومش مستوية من جوه. وبعدين بتخلي الكفتة معايا طرية بس. وبعد كده بقى بقلب الكفتة عشان برضو ايه انا كده كده مشغله فوق وتحت، بقلب الكفتة لحد ما تاخد اللون معايا وتستوي وخلاص تمام. اطلعها بقى في طبق واحط لها فحمية صغيرة واطفيها بالزيت واغطيها بقى لغايه ما تغرفي بقيه الاكل. بس كانت حلوه جدا يا جماعه، حلوه حلوه يعني. انا عملت معاها رز اصفر وسلطه وطحينه وبطاطس محمره. بصوا جربوها بنفس الطريقه هتعجبكم جدا والله العظيم تحفه. بصوا الكفته كانت خفيفه، وبصوا لو جربتوها بالطريقه دي اقسم بالله مش بتجيبوا كفته من بره تاني من حلاوتها. بس ان شاء الله الفيديو يعجبكم، متنسوش تعملوا لايك واشتراك، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.